اوكي دينا اول مره بتغني باحساس اللي عم تطلبه مني كنت هذا هو اول مره بتغني باحساس لغنية بدها هذا المغنى برافو انا بالنسبه لي في تقدم لك شخصيا لان انت كنت تغني مجرد من كل احاسيس هالمره حسيتي الغنية واطربتينا الى حد ما منه هالاداء الرائع بس احساسك خلينا نحب الغنية ونعشقها هي اصلا غنيه حلوه بس المغنى تبعي كان اداؤه عادي يعني بس احساسك بمحله وهذا اعطى جميل الغنيه وهذا خلاني احبك اكثر من قبل انا نحن هذا عشان اطول نطلبه هو نغني من قلبنا على الغنيه وخاصه اذا كمان الكلام هالقد حلو نقدر نتعاطى معه ونفهمه ونشربه ونمثله ونحس فيه بوجنا حسيت كذا مرة عملتي كم شغلة كتير حلوين نوتاتك ما كانوا بكل وقت ثابتين أنا قلت لك أدائك ما كان روعة كان عادي بدي مرتي الجاي اللي تعملي إنه تجوزي كيف يعني هالإحساس الحلو بأداء رائع ليطلع نتيجة أحلى من هاي بكتير بس it's a good step برافو دينا thank you